لا صوت هنا يعلو فوق التلبية بلغات ولهجات عديدة. جاء الحجيج من كل حدب وصوب، آملين في مغفرة رب العالمين. الرحمة هو اسمه، وعرفات هو مكانه، والأبيض هو لونه. قد يكون مجرد جبل من الحجارة، إلا أنه لكل مسلم في هذا اليوم الجليل المكان الذي تنزع فيه كل الأقنعة، ويغسل الحجيج أرواحهم وقلوبهم بدموع التوبة والاستغفار. منذ فجر اليوم زحف الحجيج إلى صعيد عرفات الطاهر، ثم أدوا صلاتي الظهر والعصر جمعا وقصرا في مسجد نمرة، اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم بعد الاستماع لخطبة يوم عرفة. بين جنبات الموضع الذي شهد خطبة النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. وفي هذه السنة قد فعلت ما فرضت في حج الماضية، وكما قلت في حج الماضية ما استطعت إتيان إلى هنا لزحام كريم كبير، وفي هذه السنة قد أخذت دروس من حج قبلي وأتيت مبكرا، ولم كنت أظن أن أستطيع أن أطلع عليها. والله أشعر بسعادة وشعوري لا يمكن أن أصفه بكلمات. أول مرة إحساس بصراحة أنا ما يعني بالفرحة مش مصدق اللي أنا فيه، يعني إحساس بقولك ما يعني ما يوصفش من فرحة وسعادة والناس حوالينا ولبيك اللهم لبيك والحجاج والسعي والعدد الكبير، يعني حاجة جميلة جدا. رب يرزق كل مشتاق. أول مرة نجي هنا وشعوري يعني شعوري بالمغفرة بالرحمة بالمحبة بالودة، يعني لا ما نقدرش نوصف لك الشعور، يعني قلت لك يعجز اللسان عن الكلمات يعني. ويوم عرفة من أعظم أيام الله، وهو يوم إكمال الدين وإتمام النعمة على المسلمين، وجعله الله مقدمة ليوم النحر، ففيه يكون الوقوف والتضرع والتوبة والمغفرة، وهو أعظم مجامع الدنيا. لبيك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك،
لبيك إن الحمد والنعمة لك